مرحبا بكم، معكم رياض الجباري، ingénieur agroalimentaire، gérant de la société Arief، spécialisée في la transformation des fruits et légumes. نخدموا une variété، une large gamme de tomates séchées. عندنا les tomates séchées en pétales اللي نجموا نستعملوها معناتها في الكوجينه directement كما هي، والا معناتها نجموا نعجنوها. عندنا زاد les tomates séchées en poudre اللي نجموا نفوحوا بها الماكله، والا زاد كيف كيف نستعملوها زاد في الطياب. عندنا la gamme de purée tomates séchées، نجموا نستعملوها telle quelle كيما الهريسه، والا زاد كيف كيف نطيبوا بها. عندنا tomates séchées aromatisées، marinées à l'huile d'olive et épicées، فيها les herbes de Provence، فيها معناتها le laurier et d'autres condiments. زاد كيف كيف نجموا نستعملوها directement باش نفوحوا بها par exemple السلايط، والا كيما هي directement ناكلوها، والا زاد كيف كيف باش نطيبوا بها. عندنا une gamme جديدة اللي هي la tomate séchée pasta، اللي نستعملوها باش نطيبوا بها معناتها tout ce qui est معناتها les spaghettis و tout ce qui est معناتها الماكلة معناتها نتاعنا en général، وتعوض ال tomate séchée ال conditionnelle. تنجموا تتابعونا على الفيسبوك نتاعنا ارياف، والا زاد على الانستغرام ارياف-TN، ومرحبا بكم الناس الكل.